مرحبا، كيفكم يا أطفال يا حلوين؟ اليوم إحنا رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم إحنا بدنا نلعب بلعبة المكعبات هذه صغار يعني. يلا يلا هاي في تعاونات. يلا نبدأ نعمل أول شكل. تعالوا نعمل رجل آلي. نعمل هذه هيك واحدة هيك نعملها يعني واحدة صغيرة زي هيك ودائرة. بدنا بدنا دائرتين صغار زي هيك، دائرتين هاي تنتين. نحط الإيدين وهاي الإيدين. تعالوا نعمل رجلين. بدنا كمان دائرتين صغار، واحد اثنين. استنوا شوفوا حلو، عجبكم؟ يلا نعمل تاني الشكل. تعال نعمل طاولة. بدنا دائرتين وعمودتين هيك كبار هيك. نركبهم هنا. وعملناها، شفتوا؟ كتير سهل. وبنكون خلصنا الفيديو. وبرجع لكم فيديو جديد. يلا سلام.